جود غيمشي يصور فيلم بلاش. بابا مالك كتزرب فيا؟ يلا جاي من مدرسة. لا كاع حوايج. هادشي فين غادي اليوم؟ هادشي تصور فيلم مع خالي. ها؟ تتصور فيلم مع خالي. البلبال. ها؟ البلبال وازعاج السكان. صح. ولكن حوايجك شمال. ها؟ حوايج ديال الدار ديال الزنقة. كاين ديال الدار ديال الزنقة هو اللي غيقول لك تلبس. دار الزنقة صافي يلا قدامي. اليوم جود غيمشي يصور فيلم مع خالي. واخا هو ماشي اول فيلم، هذا غيكون الرابع ولا الخامس، ولكن هذا غيكون قصة زوينة وطويل. يلا زيد زيد قدام. يلا سير. انا عيطوا على المناظر ديال جود خالد. ها هو كيصورك واحد الفيلم. ها هو خالد شوف. انا طالع. تطلع ترى انا احسن منك. جود عندك تهضر قبل ما يقولوا لك اكسير. لا اللي احسن منك، اللي خصني نهضر ماشي انت اللي خصك تهضر. زيد قدام. يلا طلع. هادشي كون ما كانش بنت الناس كون شحال هادي جمعوا شطيطها وما حيد مني من داك التعنات ديال والو، حيد من داك عندك تعيش وتسترتك وكبرت لك الشام ومشيت. انت ما كتطفى يا امي. لا هذيك كنت رحتي صغير مع رجلو فلوكه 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 لازم مروان فتح. ضرب صبعو الصغير مع فلوكه لهاد مروان. انا واقف كنلبس فيك وضرب عليا وزاد طويل منه. لابس الكاسكيطه. لبس جاكيتك لا بنتي، انت اش كديري؟ ها بنيتي واش كتبدلي لي غادي خارجين ولا كيفاش؟ ما فهمتش انايا. امي مينا. نعم بنتي. سالينا. كيفاش سالينا؟ صافي بركة. ساليتي معاه وانا فاضل كاس. وانا بنيتي اش غنبرك ندير؟ عبركي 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 عبركي. طلقي سير وليدي، سير ماما نشعل لك التلفازه وليدي، سير حبيبي، سير سير ميمه، سير وليدي. خلي معايا. ولدي راه غاطس في المشاكل، غاطس. ما بقاش كيجي ولدك، فين كنشوفو انا فين؟ يلا دوي معايا، لقيت شي حاله امي مينا وما درتوش. راه العذاب كنتعذب فيه، ماما نخرج نخدم على ولدي. دابا واش انايا بنتك عندي شي حل وما درتوش انا بنيتي؟ انا راه طيبة، انا راه طبت بحالك امي. انت كبرتي وليداتك وعندك زايد ناقص، اما انا ولدي كنشوف فيه كيضيع. لا ما عندوش دفتر، ما عندوش ستيلو، شكارتو عنده دابا 4 سنين. اللي كان عنده تربيه باقا عنده دابا، ما شرا لولدو ادوات، ما مخلي في ولدو غير كنطلب ليه هاد الشيء، هاد الحوايج اللي كتشوفي فيهم ما راضياش، غير ديال وليد خوتي. فين غنصبر؟ صافي رانا كنتعذب بالليل وبالنهار امي مينا بركة، هاد الراجل عييت. الله يرحم لك الوالدين. عرفتي اش غندير؟ غنعيط لعمو. سمعتي؟ انا غنعيط لعمو. هادي الاخرى. نتوما كدويو حيت بعاد على الموضوع. لا ما بعاد ما والو، لا راه كيجيب لك الله، راه تاتي بنتي وهذاك راه ولد ولدي وولدي، ما تنسيش راكم عايشين معايا في الدار، وهادشي اللي كيدير راه ما باغاش. عندك تدخل ومروان ولدك، هادي مرت ولدك، هذا ولدي. انا من داك النوع اللي مستهتر في الدار، ما كنتمزكش ليهم، واش فهمتي؟ ما فايدكم حتى بشي حاجة، وفي نفس الوقت زهواني، oui في الوقت زهواني وما نتوما ما عارفينش، واش فهمتي؟ مرتي كتشكى مني انت دريويشه. انا شنو غيطرى ليا؟ حنا كنا عايشين في دار وحده، دار وحده انا وياك ومروان. كنصور اصاحبي. احنا انا مرتك وولدك ومعنا خوكم. دينا مع 10. انا غنتعرف على فاطمة الزهراء، واش فهمتي؟ جوج. غنتعرف على فاطمة الزهراء، غنولي ما كنمشيش للدار، غنبقى عاطيها غير الزهو. هذا هو الفيلم. انا فاهمه. المهم انا قبيلة شرحتي في القهوة. سيري معايا اللي قلت لك ديريه ديريه. فهمتي يا جود؟ فهمت؟ فهمت؟ المهم انا ولدي هاملو، مرتي هامله، هذا هو l'essentiel. ولدي انا. وهذا اللي ما مشيوش، وهذا اللي ما مشيوش بخير. صافي اخويا اسمح لي. ما نمثلش انا. ام منال ولدك حشومه عليه هاملني. ما انت مروان. واش شيري جود غتقول لي ولدك هاملني. انا هو عمك. ما ممزكش ليا ما ديرها ولا ها؟ جود غيتصور مع ديرها ولا ها؟ la première d'équipe du Maroc. غتولي مشهور. رديتي لي الصرفه بتلعب. غتولي مشهور. تبارك هنا غتجي وغتبارك هنا. شوف مغوبش معلم، جي وبرك هنا وديرها وكاع، ورجعت تنقول جي، وترجع تنقول لك اجي وجي. رجع نشابرو غير الفرفليك. فهمتي ملي يقول لك اكسيون جي. شوف يدوي عليا بحال مثلا يقول ماما ولا شي حاجة، يقول شي حاجة ما عرفتش يبان ما يجبد والو، خلي غنلعبوا على السينما. برك ليه اجو ليه في القنت. يدوي هو. تا قول لي راه يدوي، تا عارفو يدوي. شوف هادو ديما مضاربين، الله يهديهم وصافي. الله يهديهم وصافي. انا كتبقى فيا غا ماما بحال بابا تا هو عايش يبان. شوف خالد قول لي جوج كلمات. جوج كلمات انا قلناهم ليه، جوج كلمات. عارفه شنو تقول؟ عارفه صافي خلي هو راسو يقول، خلي الله يهديه. طلق الواقع هذا سحر. غادي يجيب غنفرشكم غنفرشكم. اكسيون. لا مش من ربي مريض. لا عوده لا عوده. غوت جوج دائما هادو مضاربين. ما تضحكش. جوج الاحسن يقول غوت هادو دائما مضاربين. ديما مضاربين بزاف. لا سمعوا من احسن هاد الهضرة اللي كتقولوا لي ديال شي راجل كبير. دابا هو دري صغير يقول يا ربي تصالح ماما وبابا صافي. شي كلمة راه جود راه كيدوي راه دابا مع الكاميرا. يلا نوض عاود. اش غتقول لي؟ راس خالد مقطع. ناري ماما ديما مضاربة مع بابا وقعه صافي يعني عادي. غوش يلا سير. بلاش اجي مزيان. اكسيون. يا ربي دائما مضاربين مع بابا وماما. يا ربي. لا شي عاود. دابا جوج. خالتي عندي سؤال حيت صافي انا ساليت تقاداو ليا. انت اللي ساليتي انا راه دبت. انا راه دبت. انا بالي بحال شي مريض نفسي. لا واخا انا اللي مرض نفساني. ما هوايا واحد باقي كيخرج وكيسهر وباقي عاود نفس الفعلة. انا تصالحنا وقلنا السيد واقيلا على الشيطان شي واحد نصحو عرف اللي ليه واللي عليه ولا كيدير السبه وكيخرج ثاني. ها اللي كيحطمني انايا. وما لهنا قلب لا بك لا بيه، هادشي طلع لي في راسي انا. ها اللي كيحطمني هو هذا. الله يرحم لك الوالدين. نكذب عليك بنتي نقولها لك، انا عيت، انا ساليت، انا طبت. يلاه كاع الوسائل درتهم معاه. يلاه انا وولدي. سمعتي؟ انا غندير حل كاع الوسائل درتهم معاه. ديرها بنيتي، انا هزيت راسي يدي فوق راسي. ديرها بنيتي اللي تريحك بنيتي انا معاك فيها. انا كشاهده، الا طلبوا لك الشهود انا نشهد لك، الا طلبوا لك الشهود انا معاك بنتي. هذا عاط الله بنيتي. اكسيون. الله يرحم لك الوالدين مروان على هاد الخريج. ما تقوليش بحال هكا، انت راك مراتي ولا ما تهلاكش فيك انا، شكون غتهلا فيك لاله؟ الله يسهل عليك والله يعطيك صحيحتك والله يعطيك منا الشيطاني. امين. باش هاد الدعاوي هادو المهم انا غادي الحمد لله بخير وربي ميسر لي امور. شي مروان انت كل شيء فوق زوين الا برافو. شد اكسيون. السلام عليكم. ممكن نريح؟ ندوز منين؟ الله يخلف عليك. واش نقول لك؟ اسكت يا جو. اكسيون. اسمع ايوب، انا عندي خويا واحد اللي هو مروان، من غيره ما كنعترف بحتى شي واحد. ياك بنت الناس، هادي اللي خوك ما بغاش تعترفي به وما لقاش فيك الخير. خويا ما حساك لقاه فيك انا اللي ولد الناس. عرفتي هذاك كيفاش داير؟ واش انا خويا يخدم في عامل النظافة؟ ماشي خويا هذاك، انا ما كنحملش كاع، ما كنرضاش به. وحاشاك، على مال عمال النظافة كيجاوك رجال وخدمه شريفه. اش غادي نقول لك فاطمة الزهراء، صدمتيني فيك بزاف، والاولى والاخرى بنت الناس خليت لك الراحة. كيفاش خليت لك الراحة؟ نسي شي واحد كتعرفيه سميتو ايوب. ايوب واش ومن اليوم ضربي عليا. سمعتيني؟ بصح واش ما فهمتكش؟ اش دخلتي بشي؟ خليت لك الراحة، ان شاء الله ليا في راسك ومسحي النمرة ديالي من عندك، واخر مرة تصوني عليا. وايوب، ايوب راه كندوي والله ما تبقى فيك ياك خالد بسببك. جود شنو قريتو اليوم حبيبي؟ قرينا القراءة. قريتي مزيان؟ مزيان. داكشي اللي قريتك البارح قريتيه؟ راه غنمشي عند la maîtresse، الا قالت لي ما قراش غنتخاصموا. صافي ولدي مجتهد. الزين ديال باباه، الغزال ديال باباه. انت فين اصاحبي؟ اكسيون. مالك؟ الصحة لله. انا نقول حاجة قال إذا حضرت الملائكة ماذا؟ إذا حضرت الشياطين غابت الملائكة. نوضي نمشي أختي. اكسيون. صافي دابا هادشي اللي عطيتيني غادي يبقى ياكل لي في صحتو شي يموت. ها؟ انا ما هو اكسيون. وصافي الوالدة السي فيه بزاف من الهضرة، والله غنوض لها حتى غنطيب لها الجناب. اكسيون. كوني هانيه وارتاحي ليا مع راسك. وانا غنشوف. نعلم مال بساله كان. انا غنشوف عندك عا هي اللي تشدك تقادك. تقادني؟ انا ولا كتلقى كتسطل؟ انا لما نغسلهم عليك من هنا حتى لهن ما نسماش انا راني حسنه، هو اللي فيا امي على الخلا. وتصنطي. اكسيون. كوني هانيه الوالدة، والله حتى غنعجبك فيها من هاد البساله كاملة. انا غنشوف. قال لك عاو الحال صباح، انا غنشوف لما تشدك هي تقادك. بطبطني ولا كتلقى كتسطل؟ انا غنشوف شي على ما قاديتيش لا الضلوع غنغسل. اكسيون. كوني هاني انا غادي نعجبك فيها. انا غنشوف باش نعلمها انا شنو تدخل سوق راسها، وديما كنتبرى منها، ديما كنتبرى منها. يا تبري راه كتبرى شي حاجة اخرى والو. شي على ما قاديتيش لا الضلوع غنغسل عليك من هنا حتى لهنا. المهم انا غنعجبك فيها. انا غنشوف، انا غنشوف لما نسمعك تتغوت.